السادة المتتبعين ديالنا، كنتمنوا دائما حظ موفق للجميع. اليوم غادي نعطيو واحد التوقعات لواحد الخمسة ديال المباريات اللي هي معروفاش بزاف، ولكن كنعتقدوا ان غادي يكون فيها ان شاء الله شي نصيب للجميع. كاين لقاء ديال مانشستر يونايتد soir les espoirs تحت 21 عام من ليستر سيتي. يعني بحال هاد اللقاءات هادي غالبا الفريقين بجوج كيماركيو، يعني كنديرو les deux équipes vont marquer، يعني BB الفريقين بجوج كيسجلو. ثم كنجيو اللقاء ديال فولهام مع بريغتون هوف البيون، تا هما اللي هما قل من 21 سنة، تا هما كنديرو الفريقين بجوج كيسجلو. عفوا، هنايا كنديرو اكثر من ثلاث اهداف، هنايا عفوا كتصبح هنا يكون اكثر من هدفين، يعني ثلاثة الاهداف الفوق. ثم كنجيو اللقاء اللي كاين في الدوري السعودي الدرجة الأولى، نديرو التعادل فقط اللي في الجولة الأولى في الشوط الأول. ثم كيبقى الدوري ديال أذربيجان، يعني حتى هو مقابل واحد الماتش سهل للفريق الصباح، donc الفريق الثاني يسجل أكثر من هدفين فما فوق. كيبقى الرهان الأخير اللي هو ديال دوري الدنمارك، درنا في الشوط الأول يتسجل هدف واحد في الشوط الأول. هذا هما المباريات اللي والتوقعات ديال اليوم. كنتمنوا دائما حظ موفق للجميع، وشكرا على التتبع ديالكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.